السلام عليكم جماعة، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم مداري نجيب les vidéos هكا نهضر صراحة، والله ما نكذب عليكم، تعمدت ندير هكا فيديو باش ما genre باش ما نكونش هكا concentrée في التعليقات ونخرج كاين في قلبي. والله بكل كما يقول لك بكل مصداقية بغيت نهضر، والله لا ال portable تاعي والله ما بغا يحبس، كاع حبابي وحباباتي عيطوا لي. المهم انا اليوم جيت نفرغ قلبي، لانه كاين، شوفوا في السوشيال ميديا كاين بزاف ناس يكذبوا، يعني صراحة يكذبوا. انا كيما عودتكم ن partager معكم كل شيء، الحلوة والمرة. المهم اليوم راني باغي نخرج كاع كاين في قلبي، راني باغي نهضر كلش. حتى وحده ما تبغي تبات بعيدة على دارها، حتى وحده ما تبغي تبات برا. ما تقولوليش الناس دير n'importe quoi pour faire le buzz. انا pour moi هذا c'est pas un buzz، يعني صراحة الحمد لله يا ربي راه عندي كما قال لك عندي شعبيتي، عندي ناس تبغيني، عندي متتبعين على الصفحة تاعي، 1000 واحد يتمنى صفحة كيما صفحتي كبيرة بالناس اللي تبغيني. تعمدت نديركم فيديو باش نهضر parce que علاه كاين ناس راهم حاطين عليا يقول لك باللي ريم راجلها قال لها خيري ما بين التيك توك وخيري ما بيني وبين les réseaux sociaux، وفضلت les réseaux sociaux طردها برا. لا، انا راجلي عاقل، راجلي ولد فاميليا، ما عندي ما نقول عليه. المشكلة ما يشفي راجلي، انا ما نعرف، يمكن بالك كاش وحده صرا لها كيما كيفي. انا نتمنى، يعني انا دروك راني نوجه لكم نداء، الا كاش حد صرا له كيما كيفي ي contacter ني. يعني نتوما ما تشوفوش فيا، شوفوا لولادي برك. مانيش باغية نبكي، راني باغية نهضر برك، parce que غادي نبكي غادي نطول في الفيديو. انايا في النهار normal معاه، في الدار normal، نهضر معاه normal، هي تظلام تجي الظلمة تجيني الغمه، كون نجبر نخرج برا ما نقعدش في الدار، حكمتني القنطه. والله لا دخلت لداري وطيبت وكلت ولادي وبدلت لولادي، غير يجي النهار غير يجي الليل ça y est ننغم، نكون نجبر نقعد غير برا. حكمتني كي شغل boule، انا حاجة حكمتني هنايا كي شغل كارها راجلي كارها داري، تقول كاع ماشي انا. يقول لي ريم سبحانك ربي تكوني normal ما تتبدلي. ما عرفتش، كاين ناس يقولوا لي عين، كاين ناس يقولوا لي سحر، ما عرفتش، مانيش فاهمه. زعما يمكن انا ما نقدرش ندير الانسان اي حاجة تضره كيما هكا. يعني صراحة نشوف حاجة تعجبني نقول ما شاء الله، قال لك عاند وما تحسدش. على نروح هذاك الانسان ما نقولش كلمة الله عز وجل في لساني، الله غالب، هذا قلب لحمه البنات. انسان كي يخرج يبكي ولا يخرج يهضر، انا في الغربة ما عندنا حتى واحد من غير الله سبحانه وتعالى. كاين بزاف بنات كيما كيفي، كاين بزاف ناس برا. ما كرهت روحي دروك راني قاعدة في داري وراقده ومتكسله وليداتي حدايا، دروك خارجه قامطه بنتي تسلم عليا قامطه، غير ربي اللي عالم شافيا، غير ربي اللي عالم شعندي. شوفوا انا ماني باغية والو، بغيتكم تعاونوني. يعني نتوما بالك كاين ناس ما تبغينيش، وراني عارفه انت ما تشوفيش فيا، انا شوفي في وجه ولادي برك. انا بغيت انسان الا تعرفوا كاش واحد هكا، ما باليش ما نعرفش انا، لا كاش واحد مر بنفس التجربة تاعي يقول لي، الا كاش واحد صرات له كيما كيف يقول لي. انا عمري لا صرات لي كيما هكا، ندابز مع راجلي ونقنط مع راجلي، هو يرقد في دار وانا نرقد في دار. عندنا فترة معينة شغل واحد ما هكا، انا ما قادراش كاع حتى نقرب له، ما قادراش هكا يجي حتى عندي ونبعده، تقول الشوك وجا عندي، مانيش عارف كي غادي نفهمكم. الله غالب مانيش طايقة، راني نهضر اقسم لكم بالرب المعبود، راني خارجه من داري وراني قانطه. امنوا ولا قعدوا، دروك راني قاضبه الطريق وراني باغية نروح l'hôtel. انسان راه قانط، واحد كي يهضر معاكم ولا يخرج في قلبه ولا تنولي يعودوكم الناس يكذبوا، تبان كاع الناس تكذب. بس انا والله ما نقول لكم حاجة، نقول لكم غير حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، ربي ياخذ فيكم الحق، ربي ياخذ فيكم الحق. هذا ما نقول. راني في غربة ما عندي حد من غير الله سبحانه وتعالى. انا انحقرت هنا، غبنوني هنايا، وصلوا لي لخدمتي، هرسوا لي بنواتي تاع l'auto، لقيت سحور عند باب داري. هادشي كاع partagé ته معاكم، انا عمري لا قلت حاجة، مولفه partager معاكم المليحه والدنيا. على ديك نقول لكم انا انسانه كيما كيفكم، زواليه كيما كيفكم. ما تشوفوا انسان اللي عنده صفحة راهو ملياردير، كيفي كيفكم جماعة، كيفي كيفكم، غير نتوما ما تبانوش على السوشيال ميديا وانا نبان. هذا ما كان اليوم ناكل لحم غدوه ما كانش، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. انا ماني انا شكون باش انا نزوخ ولا parce que عندي صفحة ولا عندي ناس. محبة الهيه، الى الناس حبوني محبة الهيه، حتى محبة الناس. حاجة ويحسدوك فيها. العرب يحسدوك في كل شيء. هذا وين عرفت على الناس ولاو يديروا البوطيات ويخرجوا ويكرهوا، كرهوا من الناس اللي كيما هكا، الناس اللي قاعدة عم يضر بكلامها، الناس اللي قاعدة ما تلقاي حتى انسان يحسن عونك، حتى واحد ما يحسن عونك. والله خارجه وقلبي مقطع، والله لا خارجه وقلبي مقطع من داري، كاره حياتي. شكون اللي تبغي نروح في نفس الليالي في المشتى برا في الزناقي؟ والله دروك نديكم معايا، والله لا نسجلكم فيديو بال détail، دروك نهضر ونديكم معايا. كانت خدمتي، كانت اليوتيوب، والله لا راني مادتها الوحدة تجيري اللي قلت لها نتقاسموا الدخل انا وياك، نتقاسم الدخل تاع اليوتيوب تاعي انا وحده، تلفت لي فيديو تاعي على فيسبوك وتحطهم، يخرجوا صفحات يهضروا. وكيلكم الله انا ما عندي ما نقول لكم، وكيلكم الله، وكيلكم الله، parce que لو كان جيت قادرة نمونطي، لو كان انا راني ندير les vidéos ونمونطي، راهو برك يدو les vidéos ويحطوهم برك في الصفحة تاعي. وكيلكم الله، هذا ما نقول، ربي ياخذ فيكم الحق. الحاجة الوحيدة اللي راني نخلص منها هي اليوتيوب. الفيسبوك راهم ضاربين لي صفحة، بصح عندي هدف نوصلها للمليون. كل واحد وعنده احلام في الحياة، يمكن انت ما تبغيش les réseaux sociaux، انا نبغيهم متعلقه بهم. يعني راجلي ما عنده حتى حاجة، ما عنده حتى دخل، ما عنده حتى دخل. انا راجلي عاقل، ما عنديش معاه مشكلة. مشكلة انا راني قاطعه، راهي حاكمتني حاجة هنايا، هنا كل نجبر دروك نقطع قشي، نقطع شعري، نقطع روحي، نهبل، ندير في روحي حاجة، مانيش قادرة يا البنات، مانيش قادرة. انسان راهو مغموم، راني قاطع. انتم بالكم بلي تقولي لي ريما حمدي الله، الحمد لله يا ربي على الصحة، الحمد لله. حتى الضحكة ويحسدوك فيها العرب. مانيش انا كي نهضر نقدر نهضر على روحي ونهضر تاني الناس اللي صار لها نفس الشيء وساكته في صمت. وحده قالت لك انا عندي المشاكل بصح ما نهضرش كيما كيفك، انت ما تبانيش على les réseaux sociaux، انا نبان، ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف. انت خليتيها بينك بين روحك parce que ما عندكش صفحة ما تبانيش. انا ما نقدرش يا جماعة، ما نقدرش، ما نقدرش. ما كنتش ندير اللايفات، كنت غابره في الفيسبوك باليومين ما نديرش اللايفات. كرهت الناس كاع اللي تبغيني وتبعني تقول لي ريم وراهم الروتينات تاعك، وراه le partage تاعك معنا في اليوتيوب، وراه مانيش قادرة يا البنات، راني قاطعه. غير ربي اللي عالم بيا، ربي سبحانه وحده عالم اللي بيا. كرهوني في كلش، كلشي كرهته. والله خطرت محل هذاك ال live من فوق القلب، من فوق القلب، والله لا من فوق القلب. ربي ياخذ فيكم الحق اذا ضريتوني، ربي ياخذ فيكم الحق، والله ما يسامحكم، لا سمح لا غفران. ناس تحكت عليا وربي خلص فيهم، وتفرجت شفت قعدت نشوف هكا، نشوف نقول سبحانك ربي، فوت امري لله، ربي خاد لي حقي. بصح الى انسان انا ما درت له حتى حاجة، وصل ضرني في داري، وكيلكم الله هذا ما نقول لكم. واحد في الليالي ما عنده لا عائلة، ما عنده لا والدين، ما عنده كلش، كاع الناس بعاد عليا، ما عندي حد في الغربة، ما عندي حتى واحد من غير الله سبحانه وتعالى وراجلي ووليداتي. الواحد راه معمر، والله لا راني معمره، وربي عالم بحالتي، ربي وحده عالم بحالتي. والله كنت نخدم الحمد لله يا ربي. ندمت اللي ديت congé parental، ندمت. راني دايرة غادي يمكن تقولوا لي ريم علاش ما درتيش live هكا، بغيت نهضر برك، راني باغي نخرج شي كاين في قلبي ونفهم وندير نقاط فوق الحروف. راني قاطعه يا البنات، خدمت خدمة كرهتوني في جدة، وليت كاع ما نروحش نخدم، كرهت، ديت congé parental، كرهت، ندمت اللي ديتها la paie. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله. اللي خدامين وداو congé parental راهم عارفين كلشي، يعرفوا كل شيء. يعني انا برك راني نهضر وكاين ناس راهم عايشين نفس التجارب، يعني ما يكونش عندك le même salaire، ال salaire تاعك يجي ناقص. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. قلت نقعد في الدار نخدم في هذيك الشركة تاع les produits cosmétiques وكيخلصوا غاية، كرهتوني فيها. بصح شوفوا يا البنات، كي تشوفي ناس كيما هكا قالك هضر وتصنت الفان، كي تشوفي ناس كيما هكا، ناس كي شغل حاسداتك على كلش، حاسداتك على حتى الضحكة، كون يجبروا العمر يقلعوها لك ويدوها. راح نحاول نرجع كيما كنت، ما نكذبش، راح نحاول نرجع كيما كنت. بصح الا كاش حد هنا في الغربة يقدر يقول لي لا كاش راقي، ولا كاش انسان يشوف الفيديو تاعي، ولا يقول لي شي، مان والله ما راني حاسه روحي غاية، راني قاطعه نص ديالي انت يا ولدي وخارجه باللوطو، راني قاطعه غير ربي عارف حالتي، ربي اللي عالم حالتي، والله ربي عالم وحده بحالتي. انا. انا قلت لكم ما تشوفوش فيا، شوفوا لولادي برك، ولادي برك، والله ولادي برك. لو كان غير ميمتي حدايا، والله دخلت شفتهم موسخين غاضوني، دخلت دوشت لهم، قعدت تشوف فيهم ونبكي، تقولي بنتي ماما pourquoi tu pleures. غايدني ولادي يا ربي سيدي، ما عندي حد في الغربة. والعربي يدير كل شيء، عربي يدير كل شيء باش يهدمك، يدير كل شيء باش يهدمك. ما تقوليليش هذه ضاربة الشهرة، ما تقوليليش هذه parce que انت بينتي حياتك وبينتي وجهك. كاين ناس ما يبانوش وحطموهم، كاين كلب وسحروه، كلب وسحروه بتحرق انا. وكلكم الله، والله ما نقول حاجة، كاين ربي، أنا نخليها لله سبحانه وتعالى، نخليها لربي سبحانه وتعالى. ربي يحفظكم كاع البنات، والله كاع البنات، والله ندعيكم من قلبي، راني في غمة. الناس يبدوا برواحهم، والله لا نبدا بكاع الناس اللي قالت لي كلمة شابة، والله العظيم نفرح كي شغل سبحانك ربي، الابتسامة ترجع. إنسان ما تعرفيش يجي يقول لك كلام هكا، كي شغل كلام هكا، هذاك الكلام هذاك اللي يشرح لك القلب تاعك، تحسي روحك راكي مع امك. ولا انا ماما كنعيط لها نبكي نزيد نغمها، تقول لي يا بنتي صبري صبري يا بنتي صبري، عادي صبري يا بنتي، شندير يا ربي سيدي شندير، راني صابره راني صابره، خليتها ربي سبحانه وتعالى. هضره قانت قنطت يا ربي سيدي قنطت. انا كاع هادوك صحاب الصفحات، كاع الناس اللي راهي تكتب عليا، كاع الناس اللي راهي تحط عليا، دوك نجمع لكم، دوك نجمع. انا دروك مانيش قادرة، راني مغمومه، بصح دوك نجمع لكم parce que انا عندي حقوق النشر. اي واحد عندي راح كاع اللي كاع اللي كتبتو عليا خطا، كاع اللي كتبتو عليا الفوق، كاع اللي حطيتو عليا، نوكل عليكم الله سبحانه وتعالى. بصح والله ماني طالقتكم، والله ماني طالقتكم. كيما تحوسوا ضروني، ديروا شا ديروا، تحوسوا غير ما فهمتش، تقول كاين غير انا في les réseaux sociaux، ما كايناش غير انا. انايا انا ندير لايفات، نهضر مع حبابي، نبارطاجي صوالحي، ندير وصفات، des bons plans، نخرج كاش بلاصة نوريها لهم، نقنط. بانت لي درت live ماهيش اول مرة، كل خطره كي نغمس ندير live، كي تصرالي عفسه ندير live، كل ما تصرالي حاجة ندير live. كاين ناس تبغيني، ما كاينش غير الناس اللي ما تبغينيش. انا ماشيش هذوك الفئة، هذوك المنحطه، انا ما نسميكمش ناس ما تبغونيش، انا بيكم نتوما ندير درجه ونجي طالعه. الناس اللي ما تبغينيش، كتر خير الناس اللي تبغيني، كتر خير الناس اللي تبغيني، parce que portable ي ما حبش، portable ي كاع النهار هو يصوني، كاع النهار هو يصوني، ما قادراش نهضر. الوحيدة اللي هضرت معاها ماما، وكاينه وحده رسلت لي مسكينه قالت لي يا ريم رجعي لدارك، حنا تاني راني كيما كتر خيرها، والله كتر خير هذيك الانسانة. قالت لي انا تاني راني كيما كيفك وصابره على ولادي رجعي. قلت لها والله لا راني في داري دروك، بصح يجي الليل الهش، يجي الليل تقولوا يطيروا فيا، ما نقدرش نقعد في الدار، قطبتني الغمة. والله نوكل عليكم الله العالي، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. اللي دار كاش حاجة باش يهدمني، ولا دار حاجة ما يستشفى فيها ويشوف دموعي، خليها على الله العالي. انا ما نقول والو، نقول غير حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، في العزيز، في العزيز، parce que انا يبعثوني على ولادي، بناتي مساكين شوفهم في النهار، ودار الروفي اللي نرقب عليهم، حكمتني قطة، تقول حد ولا يقيس فيا برا، تقول لي يعفس فوق الشوك، كي نشوف راجلي تقول شفت جن. شوفوا البنات الله يخليكم، الا كاش حد هنا يقدر يعاونني يعاونني، وإلا كاش حد هكا يقول لي على كاش راقي في كاش بلاصة مليحة في البلاد في نشري بيه ونعود، راني قاطعه يا ناس، راني قاطعه، عالم بيا غير الله سبحانه وتعالى، غير ربي اللي عالم بيا. الانسان يبغي يهدر، يبغي يخرج شكاية في قلبه، c'est normal. تبقى غربه، تبقى غربه، ما عنديش مع من نهضر. انا صحابات وحبستهم، راني نخاف، راني نخاف من كاع الناس، راني نخاف من كاع الناس، الناس كاع دارت لي مهره في حياتي، نخاف نقعد وحدي خير لي، ندير ال live نقول نهضر مع ناس ما نعرفهمش. علاه هكا، علاه شنو درت لكم انا ما فهمتش. ما فهمتش راني دايرة لكم. وكيلكم بالله، وكيلكم بالله، نوكل عليكم ربي في العزيز، راني محرحرة في العزيز. ربي ياخذ فيكم الحق ان شاء الله، ربي ياخذ فيكم الحق. ان الله يمهل ولا يهمل. والله ما سامحكم لا سمح لا غفران. والله اي واحد طاح عيني ولا ما شفتهش، انا ما شفتش كاين ربي، انا لما شفت كاين الله سبحانه وتعالى بيناتنا، ربي سبحانه كاين الله. انا خليها ربي سبحانه. انا ما تقولي لا عدالة فوق الارض لا والو، انا نامن بعداله الهيه اللي هو ربي سبحانه. خليها لله سبحانه وتعالى، خليها لله سبحانه وتعالى. استغفر الله يا ربي. والله تخدمت سمحت فيها، والله كي نتفكر، والله نتفكرت غير من عمري خدمت هذيك الشركة، في هذيك الشركة تاع les produits cosmétiques. والله لا غاية تقولي تخدمي في الدار وتقعدي في دارك وتدخلي مصروف وتدخلي خلصه شابه وكاع. ان شاء الله راح نرجع لها، parce que ندمت اللي ديت congé parental. والله صراحة ندمت اللي ديت congé parental. راح نرجع لخدمتي ان شاء الله يا ربي، راح نرجع لخدمتي، راح نرجع البنات لخدمتي، راح نرجع كيما كنت ان شاء الله. ربي يعطيني الصبر ان شاء الله، ربي يقدرني، ربي يكون معايا، ربي ان شاء الله يكورجني. ما والله الواحد يا ساكت، قطعت لساني نصرتها ما نلقاش انا. خطرات نكون وحدي نمشي في الدار نهضر وحدي، تقولي مهبولة، والله تقول مهبولة ونهضر وحدي في الدار. راني قاطعة يا البنات، والله راني قاطعة على بيا غير الله. الناس ضربوا قطع الشورى رايحين يرقدوا. هيا انا راني قاطبة الطريق، راني قاطبة الطريق يا البنات، راني قاطبة الطريق. معليش كلشي يفوت ان شاء الله، بحنا وفايته. ويلا ربي كتب لي طلاق مرحبا بيه، مانيش الاولى اللي طلقت، مانيش المشكلة، انا راجلي نبغيه. شغل انت باغياته وتشوفي قدامك تقولي جن، ما تفهمي والو، تقولي الشوك، تقولي ما يقدرش يقربني، ما نجمش نهبل، ما نجمش هاكا، صاي يقعد هاكا، يقعد بعيد عليا. يجي الليل، غير يجي الليل في النهار normal، يجي الليل ça y est ça y est. انا راجلي ما ديتها على كواعت، ديتها زوالي مسكين، درت يدي في يده، عمرت نهاري، غايدتني داري، غايدتني بزاف صلاة في حياتي. قالك الضربة اللي ما تكتلكش تزيد تقويك. انا jour après jour قلبي يزيد يكحل بالعرب صراحة، jour après jour قلبي يزيد يكحل بالعرب. قدرت نقول بلي حنا زعما مسلمين، حنا زعما مسلمين جماعة. البغض اللي فينا، الكره اللي فينا، نديرو كلشي باش نضرو بعضياتنا. لا لا ربي يهدينا خلاص. البنات غادي نحبس ولا قدرت نكمل. انا نقول لكم البنات تهلوني في رواحتكم. راح نقلع دروك، نروح l'hôtel و ان شاء الله راح نعاود نرجع نخدم في هذيك الشركة اللي كنت فيها تاع les produits cosmétiques. الحمد لله يا ربي خدمت فيها وطلعت ووصلت وخلصوني الله يبارك. والله خلصه كانت ما شاء الله. راح نرجع، ماشي انا اللي نطيح، ماشي انا اللي نطيح، لا ريم ما تطيحش، ريم لازم توقف، ريم لازم. انا مسؤولية تحملتها وانا صغيرة في دارنا، كان في عمري المسؤولية كي تحملتها في دارنا 6 سنين. ماما عطيتني المفتاح نبلع الباب ونروح ونخرج ونعاود نرجع ونحل الباب عادي. انا شوالا حنينه شغل عقلية، انا نعرف روحي كي دايرة. تلمو اللي حنينه بزاف حاجة تاع والو تضرني. انا كنت تبكي قدامي نبكي معاك، انا كنت عارفوني راني معاكم حاجة تاع والو نبكي تغيرني. تقول لي واحد قال لي ما ماتت غاضتني بكيت. كي شغل انا كيما هاك، هذه هي كي شغل نتخيل روحي في بلاصتها، نقول بعد الشر كاش حاجة كيما هاك، ولا ماشي ساهله البنات. المهم. الحاجة الاولى اللي راح نديرها، راح نعاود نوقف على رجليا كيما كانت ريم بكري، عادي normal. راح نرجع نخدم ان شاء الله ونعاود نولي كيما كنت، نعاود نولي le poste تاعي، نولي مع الناس اللي تبغيني، مع الناس اللي باغيت لي الخير وباغيت avancer ني في حياتي. نخرج parce que الطاقة السلبية دخلت لي بزاف في حياتي، تقنط. والبنات اللي راكم هنايا، نتمنى ان شاء الله الا كاش حد فيكم هنا يعرف كاش راقي مليحة هنا ولا في البلاد، يقول لي نشري billet غدوه نهود، غدوه نهود. كتر خيرهم كاع الناس اللي وقفوا معايا، كاع الناس اللي كانوا معايا، كاع الناس اللي خلوا لي كلمه، كاع الناس اللي دعاوا لي بلا ما نشوفهم كاع، parce que انا لما شفت ربي راه يشوف. كاع الناس اللي تواصلوا معايا وسقساو عليا، الله لا يشوفكم حاجة ماشي مليحة في حياتكم، الله لا يشوفكم الهم، الله يبعد عليكم الهم، والله الله يبعد عليكم الهم، parce que الهم مصيبه، مصيبه. الهم كيما يكون عندك حتى حد مصيبه، ما عندك عندهم تحكي، ما عندك لمن تعيطي، ما عندك لمن تطبطبي، ما عندك وين تحطي راسك كاش حد. امي بدي رايح حدايا، كوني ركضت لها على الزرع وخرج كيف في قلبي. يا ربي الغربة كي دايرة. ما قدرت البنات، ما قدرتش.